شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا رب. لايك الفيديو واشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس حتى كل الاخبار والقرارات والاشياء الفيديو كل شيء يوصلكم ان شاء الله اول باول والعطل. لايك الفيديو واشتركوا في القناة وخليكم من الفيديو. طبعا المحافظة العاشرة اللي عطلت دوام اليوم الخميس هي محافظة المثنى. طبعا 10 محافظات لحد الان معطلات الدوام ليوم الخميس 2/1/2025 ذكرى استشهاد قادة النصر. طبعا من الصبح لحد الان كل شوية محافظة تعطل، وكل شوية احنا اي محافظة تعطل جاي ننشرها لكم على التليجرام، على قناة التليجرام اللي هي رابطها بالوصف واول تعليق، وكذلك على قناتنا اليوتيوب. لحد اخر فيديو قبل هذا الفيديو نشرنا لكم العطلة في 9 محافظات، وهسه المحافظة العاشرة عطلت الدوام هي محافظة المثنى. واكيد اي محافظة تعطل غير ذن المحافظات هم تيسيت ونشرها لكم فورا كل الاخبار والقرارات والعطل. ونذكركم لحد الان العطلة في 10 محافظات ليوم الخميس اللي هن البصرة وذي قار وواسط وكربلاء وديالى وصلاح الدين والنجف الاشرف وكركوك والديوانيه والمثنى. 10 محافظات معطلات الدوام ليوم الخميس. طبعا نعرف يوم غدا الاربعاء 1/1 عطله لجميع المحافظات. بعد غدا الخميس لحد الان ذني امامكم اللي 10 محافظات معطلات الدوام. اكيد اي محافظة اخرى غير ذني ال10 محافظات عطل الدوام سيتم نشرها لكم فورا واول باول ان شاء الله نشرا. فاطلعوا لايك الفيديو واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس وانتظرونا بالنشر.